السلام عليكم. سلام الله يسلمك. الشهر يخلص ولا ندور نايم. الحمد لله. يا صور لا يقوم ميزان صادق يا وياي. يلا عمي شفتها خلصي سوا. لا كم سامح. جميعا والفندم صدم كلمه منا نشوف عندك شراب تعمل بالسعودية جهاز باي. العام دخلها وشارة الأراضي.
ما أعرف لك هذا هذا كيف لك على النبار انا قدام معك نبار ما عرف لما يا رزاق بسام يا عم سام يا سام عيد ما
كلمه تهنئة خاصة من عم العريس يوسف البحر وأولاده، مروان البحر، مهزن البحر، هارون البحر، وكافة حاول للعريس الغالي عزاز البحر، ونقول له هل هل
ما حد بكم شيء أنا يا
تعال يا شيخ محمد. تعال الله سلوك. خاف علينا هذا خاف عمي محمد. ايوه ذكريات النجم الطاير. صور ايوه بعد عادي سجل جميل عبد الله. والله تعال بقى عادي شو يسوي؟ عبد الله. تهنئة خاصة للعريس من أولاد خالد عبد الفتاح إسماعيل وياسر إسماعيل وعمر إسماعيل بسام إسماعيل من المملكة العربية السعودية ويقولون لك ألف ألف مبروك. يعني شغلنا عليك هنا. وهذه تهنئة خاصة لحميد قايد ورفيق قايد محمد قايد وعلي قايد وعلي حميد قايد وأنس اسكندر وزايد العزي ومازن العزي وعبد النشطان وعلى منصور وإبراهيم أحمد ومحمد علي القحطاني
ثمانية من خطاب الشامي وجميع الحلوة. يا نعمان يا نعمان الحمد لله.